مرحبا شقائق النعمان، معروف فوائده وخاصة للسعال الربوي. أنا عملت له حلقة خاصة عندي بقناتي من الحلقة قديمة، فيكن تتابعوها. أنا بدي استخدم ورقة وحدة منه كافية لكاسة شاي صغيرة. بغلي المي وبسقط شقائق النعمان، بتركها 10 دقايق وممكن نشربها. كافي إنها تهدئ السعال الربوي اللي كتير محتد معي، وخاصة للأطفال فيني استخدم هاي النسبة ورقة وحدة فقط. تابعوني، لا تنسوا سبسكرايب. مشاهداتكم بتغني حلقتنا. أهلا وسهلا فيكم.